بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا وسهلا بحضراتكم في قناة شقق البيع في الاسكندرية في مدينة 6 اكتوبر العجم شاطئ النخيل. هنقدم النهارده لحضراتكم عرض مميز جدا، شقه في موقع ممتاز، ثالث شارع من الشارع الرئيسي، الطابق الثاني علوي، عمارة ممتازة 5 طوابق. عرضنا بالطابق الثاني علوي في موقع ممتاز، بسم الله ما شاء الله، موقع حيوي وعلى بعد 6 دقايق مشي للبحر، وعلى بعد خطوات من الشارع الرئيسي. بسم الله ما شاء الله. الموقع عمارة ناصية، عرضنا بالطابق الثاني، وجه شرقي. بسم الله ما شاء الله. نطلع مع بعض نتفرج على العرض. بسم الله الرحمن الرحيم. مدخل الشقة، بسم الله ما شاء الله. غرف النوم، أول غرفة متشطبة جبسون بورد، حمام، الغرفة الثانية، متشطبة جبسون بورد، دولاب مجهز في الحيطة، بسم الله ما شاء الله. ريسبشن، مطبخ امريكاني متشطب جبسون بورد، بسم الله ما شاء الله. رؤية ممتازة وموقع ممتاز، فرندا، الرؤية من الفرندا، ربنا رب يكرم ويبارك لصاحب النصيب. وبكده بيكون عرضنا اكتمل. نتكلم مع بعض على تفاصيل الوحدة بالكامل. عرضنا النهارده من قناة شقق البيع في الاسكندرية في مدينة 6 اكتوبر العجم شاطئ النخيل. بنقدم لحضراتكم شقه في موقع ممتاز، ثالث شارع من الشارع الرئيسي وعلى بعد 6 دقايق مشي للبحر، عمارة ناصية، عرضنا بالطابق الثاني، بسم الله ما شاء الله. تصلح للاقامة والمصيف او الاستثمار، متشطبه سوبر لوكس. شقة مكونة من غرفتين نوم وحمام ومطبخ وريسبشن وفرندا على الشارع. شقة مسجلة كاملة المرافق، مية وكهرباء، بنستلم آخر فواتير كهرباء ومية بتاريخ اليوم، حصة في الأرض. ربنا رب يكرم ويبارك لصاحب النصيب. المساحة الإجمالية للشقة 100 متر، السعر الإجمالي 470,000 قابل للتفاوض والاستلام فوري. بسم الله ما شاء الله. ربنا رب يكرم ويبارك لصاحب النصيب. شقة جميلة وفي موقع ممتاز. المكان كان معكم ابو محمد صاحب قناة شقق البيع في الاسكندرية في مدينة 6 اكتوبر العجم شاطئ النخيل. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تدعمونا بلايك والاشتراك في القناة ليصلكم كل جديد ومميز مع شقق البيع في الاسكندرية. نشوفكم ان شاء الله على خير في عرض جديد وشقه جديدة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.